على القلم والدفتر راح احسب لك كم بتطالع ربح اذا انت منضم معنا مجموعة توصيات فوركس يلي بتقدر تدخل عليها بشكل مجاني. كل يلي عليك انك تسجل عن طريق رابط احالتنا بمنصة اكسنس وتحط رمز الشريك وبعدها بتدخل بشكل مجاني. الحمد لله كانت عندنا نتائج الصفقات مثل ما شايفين قدامكم بالصورة. الذهب 290 نقطة، الفضة كان عندنا 800 نقطة، داو جونز 200 نقطة، الداو ايضا صفقة ثانية 600 نقطة. هيك ثبت الشاشة وشوف مجموع الارباح. قيمة العقد مجموع النقاط هذا الأسبوع هي 3060 نقطة بفضل من الله. الحمد لله كان عندنا صفر stop، صفر stop loss. إذا في عندنا خسارة بننشرها على المجموعة العامة، لكن هالأسبوع هذا أبدا ما كان عندنا خسارة بفضل فريق التحليل عندنا المدمج. عندنا قيمة العقد 0.01 يلي هو أقل رأس مال، يعني 500 دولار ل 1000 دولار بيقدر يستعمل 0.01. كان ربحه معنا هالأسبوع 306 دولار. قيمة العقد 0.10 كان ربحه معنا 3560 دولار. قيمة العقد الواحد lot standard قيمة ربحه 30000 دولار. حسب رأس مالك بيكون ربحك. إدارة رأس المال مهم جدا، مو بس الاعتماد على توصياتنا. إلى اللقاء.